أهلا بكم من جديد. بعد رحلة استمرت آلاف الكيلومترات وزيارات إلى 10 من أعلام المدن حول العالم، وصلت مدينة موسكو شعلة أولمبياد الشباب 2013 المقرر إقامته في مدينة قازان الروسية. وقد تناول حشد كبير من الأبطال الأولمبيين على حمل الشعلة أثناء مراسم الاستقبال والتوديع. مراسلنا إسماعيل عبد الله حاول الاقتراب من الشعلة قدر الإمكان وأعد لنا التقرير التالي. مشابهة لحد كبير للألعاب الأولمبية، لكن تميزها روح المشاركين فيها. دورة الألعاب الجامعية أو الأونيفرسيادا نسخة 2013 تحط رحالها في مدينة قازان الروسية بين 6 و17 من يوليو تموز المقبل. أما شعلة البطولة فتشد رحالها عبر 51 مدينة حول العالم ولمسافة 104,000 كيلومتر، وكانت جامعة موسكو الحكومية أهم محطة فيها. في عام 1923 أقيمت أول دورة ألعاب شبابية في جامعة سوربون الفرنسية. 90 عاما مضت وها هي الشعلة تجول وتصول في أنحاء المعمورة، يتناوب على حملها شباب اليوم والأمس معا. 90 عاما والشعلة تنادي بأعلى صوتها في جميع أنحاء المعمورة. نحن شباب المستقبل، لا مستحيل يقف أمامنا، فبوركت سواعدنا. رحلة موسكو استمرت ل8080 مترا، وضمت عددا كبيرا من الأبطال الأولمبيين الروس جنبا إلى أبرز الطلاب من الدورات الجامعية الرياضية. أن تستضيف روسيا الأونيفرسيادا هو أمر مهم جدا، وكما يعلم الجميع نحن نستعد السنة القادمة لاستضافة الأولمبياد أيضا. الأونيفرسيادا بطولة مهمة وهو بكل تأكيد أولمبياد للشباب. المستوى الرياضي للشباب جيد جدا وبتحسن مستمر. ومن المقرر أن يتم توزيع 351 طقما من الميداليات كأكبر بطولة في تاريخ الألعاب الجامعية. طبعا دوما للأونيفرسيادا جو خاص، هو عيد لجميع الطلاب حول العالم. المشاركون فيه مميزون كونهم يجمعون بين الدراسة والرياضة معا. باعتقادي أن مستوى بطولة قازان سيكون جيدا. إذن هي بطولة من نوع آخر، حجر أساس وخطوة أولى لجميع رياضيي العالم، تبرز منها المواهب وتصقل فيها المهارات.